السلام عليكم. موضوع تاعنا اليوم شهر رمضان الكريم. في رمضان كاين اللي يلعب les jeux. ريحة البوراك. نعرفوا بلي شهر رمضان شهر التوبة والغفران. نعرفوا بلي كاين اللي ينجموا يصوموا وكاين اللي ما ينجموش يصوموا. علاش ما ينجموش يصوموا وعلاش ينجموا يصوموا؟ السؤال يبقى مطروح. Bon صاحبي راك من نيتك راك تاكل الحشيش؟ غادي تفاطر صاحبي. ولا انت غير حشيش؟ غير حشيش؟ دخان حرام مالك فاطر، هذا ثاني غير حشيش. في شهر رمضان ربي عاطينا فرصة كبيرة نقرأ القرآن، نصلوا ونزيدوا في العبادة تاعنا. كي أذن المغرب الناس تحل الصيام، وكاين عباد ما فهمتهمش. الله أكبر الله أكبر. كاين اللي يحوس حاجة واحدة في رمضان وهي الله أكبر الله أكبر. الصوم. لازم كي تصوم ماشي اللي تجوع روحك وصاي، لازم النيف يصوم، ماشي تضل غير تشمشم. امك دارت حريره صاي بنة تاعها كاع دخلت لك في نيفك، دخلت لك في اعماق قلبك. كاين يصوم نيشان، يصلي يدير كلشي، شو ولا عينيه ماشي ليه. صاي تخلي الحمانا، رانا في رمضان، طرطق دبانا، كسع بدهانا، راهي جات حنان. ها راهي حنان جات، ها ولا لا هي ولا كانت تاع فيسبوك. او حنان مقلشه تاع يماها مبربشه. واه ماشي قالت لي راني en couple، ما عمرها شي باني هذاك. بصح راهي لابسه الوسمو هذاك اللي يجي هنا. مادموزيل عطيني numéro تضربيني في ساعة تقولي لي روح عليا ولا غادي نخبر باباك. اي بصح ماشي مليح تلبسات في رمضان صاحبي، ما تبساتش. ها والله normal ضرب في الضوء ضرب النح. خطيك مالك normal. انا كل هذيك حنان ولا كريندايزر؟ قلت لك كريندايزر الحجاب. شاري جايبه بونطون، جايبه بونطون. لا والله هي. كاين زوج انواع من العباد. الاول خدام مسكين، المسيطه، الماطو، الحديد، الشمس، الحمان، العرق، ريحه البيطان، كاع يفوتوا عليه في النهار. يحس بالصوم، يحس باللي صام. والزوج هو براكده، يقولوا غدوه رمضان، هو يرقد من هذاك النهار حتى يكمل رمضان. عنده مسكين ينوض غير وقت الفطور، ويفطر ويعاود يرقد ويقول لك انا كاع ما حسيتش برمضان. الا راك باين تشوف بام عينك العجائب والغرائب، شوفهم كي اذن الاذان سباق. اللهم اني صائم. oui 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 روجي شحال الساعة؟ oui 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 ما تسمونيش الروجي، سموني بولبو. باغي تاكلني؟ مالك صاحبك عندك سوندويش باين ناكلك؟ تسلطت عليا؟ تخرجها لي face à face. نخرجها لك؟ مالك صاحبي؟ شكاين؟ اي شيء دير مالك؟ يا جماعة جماعة حسبوا جماعة جماعة. الله أكبر الله. لحقنا la fin تاع la vidéo. انا مت عليكم ونموت على البوراك والحريره والفلفله والدجاج والزيتون والدلاع. ما تنساوش abonnez à ma chaîne YouTube. سلام. كاين اضربني منيته. تحت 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 تحت. كمل ذلك. Ça va, ça va.